مساء النور المتتبعين الكرام، كل شيء على خير. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الله يحفظكم ويجزيكم والله يكثر خيركم. شكرا لأي واحد دخل معنا لهذا اللايف ودار واحد لايك باش اللايف يطلع. شكرا لأي واحد دخل ودار واحد كومونتير زوين كيعبر على تربيته، كيعبر على أخلاقه. شكرا لكم كاملين. الله يحفظكم ويجزيكم، الله يكثر خيركم. الله يخطيكم علينا، حنا بكم مازالين مستمرين والى الامام، الى الامام ان شاء الله بحول الله، معا الى الامام. الله يحفظكم. كنتمنى هذا اللايف يطلع، حيت جايب مواضيع يعني مهمه ومهمه بزاف على حساب هادشي اللي ولينا كنسمعوا، هادشي اللي كيروج، لان الامور وصلت لواحد الدرجه خطيره وخطيره بزاف. القضيه في واحد منعرج خطير وخطير جدا. ومع الاسف دائما كنعانيو من القطيع، من القطيع اللي غير تابع. انا مندهش لهذا الشيء اللي واقع، لهذا الكم الهائل من الناس اللي ما شاء الله. ما عرفتش انا باي طريقه كيفكروا، ما عرفتش انا الانسان باي طريقه كيشوف الامور. حتى لهاد الدرجه هذه وصلنا، لهاد الدرجه ديال ما شاء الله. ما كنقدرش نقول شي كلام اللي كيجرح، ولا ماشي كلشي. كنهضر مع بعض الناس، مع هذا القطيع اللي متبع هاد الخرافات وهاد الخزعبلات وهاد التخربيق هذا. حتى لهاد الدرجه النيفو طايح، النيفو هواد، باش نكونوا واقعيين. وتحيه للناس اللي الضمير ديالهم فايق وموقدين معانا وعارفين اش كاين وعارفين اش كيدور في الكواليس وعارفين قانون اللعبه. يلا خوتي، طلعوا معنا اللايف، طلعوا عطيوني لايك باش ندخلوا في الموضوع. تحيه كبيره لكم كاملين بدون استثناء. انا هذا النهار ما غاديش نعطي اهميه للتعاليق بزاف، لان الموضوع غادي يجرني. كاين ما يتقال، كاين فاش نهضروا. لا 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 لا، ما بغيتش دابا. غادي نسكتوا بعدا اولا. ما بغيتش دابا المكالمه، الله يخليكم. انا ما غندير لا تدخل لا مداخله لا والو. بعدا كنعتذر من الناس اللي ما كنجاوبهمش. انا ما بقيتش كنجاوب في الواتساب لان هادشي كثير عليا. كنجاوب اللي كيكتب لي او كيخلي اوديو اللي كنجاوبو الا لحقت، طبيعه الحال. ولا ما لحقتش ما عندي ما ندير. اما بالنسبه للمكالمه ما، حيت علاش؟ حيت الناس كل واحد من وجهه النظر ديالو. كاين دابا كتشدك مراه كتبقى تهضر معاك مثلا نص ساعه، ساعه قل ثلث، وراه بزاف. عاود يتقطع وعاود يعيط شي حد اخر، عاود يشدك نص ساعه ثلث ساعه. راه بزاف صراحه، بزاف. ونفس الهضره نفس، وانت كتكون مطبوخ عاد خرجتي من واحد اللايف او فيديو او هادي ويشدك عاد المتبعين. راه الانسان خصو يقول الله يحسن العوان. انا ما كنكرهش نجاوب كلشي، ولكن الغالب الله. دابا هو التليفون ما تيسكتش، كلشي كيصوني، راه كيسكت له الصوني تما، راه ما يخليناش نديرو اللايف ديالنا. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. كلنا اسره مغربيه، الله يحفظكم. كلنا يسرى، حشومه حشومه. شنو هو اللي حشومه خويا العزيز؟ كلنا يسرى دائما معكم، الله يحفظكم. المهم التعاليق الحمد لله كوميم راها تعاليق ايجابيه، وإلا كانت تعاليق سلبيه والله ما كتهمني، ما كيهمنيش. باش تكونوا هانين من هذه الامور هذه، يعني نكونوا واضحين في هذه المساله هذه ديال التعاليق. والله التعاليق السلبيه ما كدي مني شي حاجه، باش نكون معكم صريح. حيت علاش؟ حيت انا ما عنديش شك في موقفي. انا واثق من نفسي، عارف راسي اش كندير. ما غيهمنيش الهضره ديال واحد اخر اللي غير جاي من التالي وتيهضر. داوي خاوي، قلناها مرارا وتكرارا. داك اللي داوي خاوي ما عندنا ما نديرو بكلامو، ما كنعطيوش اهميه وما كناخذوش بعين الاعتبار. يعني كل واحد وشنو الهدف ديالو من داك التعليق خايب. كاين اللي كيبغي مثلا يزعزع لك الاستقرار ديالك، كاين اللي كيبغي ياثر عليك نفسيا، كاين كل واحد وشنو هدفه من هذا الشيء. انا الحمد لله جاو معايا، انا ما مسوقش، ني با لا. قول لي بغيتي، المهم انا واثق من نفسي. اه لا موسى لا بس راها ظهرنا. ايوا الكذوب راه موالفين بالكذوب، الكذوب راه ماشي غريب عليهم. هذا هو الموضوع اللي غنناقشوا هذا النهار هذا في هذا اللايف. كنتسنى الناس يتجمعوا، عطيونا خوتي لي لايك، على الاقل واحد 1000 لايك وواحد 3000 ديال الناس. دابا معنا 2000 الناس، ويلا 300
و40 ديال لي لايك ضعيفه. عطيونا خوتي لي لايك، عطيونا لي لايك، راه كاين ما يدار هذا النهار. بسم الله بسم الله على بركه الله. نضربوا شي شريبه بعدا. الحراره عن نفاس هذا النهار، ولكن الحمد لله الصهد هو اللي كيجيك من عند بنادم، ملي كتجي من عند الله كلها مرحبا بها. بسم الله. الله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. خوتي العزاز، قال لك اسيدي السيده في خطر، هذه جديده، هذه زوينه، هذه في خطر. واحد العادات ديال القنوات راه كلشي كيهضر وكلشي كيقول لك في خطر في خطر في خطر في خطر. داكشي علاش انا خرجت بهذا اللايف هذا باش نوضحوا هذا الخطر كيفاش داير، من اي نوع هذا الخطر، وكيفاش الا تفاقم شنو يمكن يوقع. الخطر يعني راه ممكن الوضع ينفجر، ممكن الوضع يتفاقم، ممكن يعني ملي كنسمعوا كلمه الخطر راه خصك توقع شي حاجه غتسمعها بوم من بعد. ولكن مع ذلك كيف ما بغى يكون الحال، هاد السيده في خطر وانا مالي، انا مالي. واش هاد السيده هادي بغات تمادى في الطغيان ديالها، بغات دير اللي بغات تمادى في الظلم ديالها، ومنين كتشوف داكشي ما تحققش وما وصلتش للهدف ديالها المنشود تولي كتمتعنا في خطر؟ راه ماشي معقول هادشي اخوتي العزاز. هادشي راه ما تيسمحش به حتى شي، لا اخلاقيا ولا دينيا ولا قانونيا ولا حتى شي حاجه ما غتسمح، حتى شي جهه ما غتسمح بهاد الامور هادي. اول حاجه باش نكونوا واضحين ونكونوا متفاهمين، هادشي كله غير كذوب في كذوب، باش نكونوا واضحين. ما كاين لا خطر ولا هم يحزنون. داك السيده ولا الكذوب شي حاجه شي حاجه يعني متعوده عليها، ماشي غريب عليها. اللي كذب في خط السريعه وخط لبنى وما يشبه ذلك راه يكذب في حوايج اخرين. الكذوب ولا في الدم. الخرجه ديالها التاليه لا تعني ان السيده في خطر، ما كاين لا خطر ولا هم يحزنون. الخطر اللي لحق بها وهو انها ما وصلتش للاهداف ديالها العدوانيه، الاهداف ديالها الشريره، الاهداف ديالها اللي كانت راسمه، ديال انني انا طيح بيا، ماشي طيح بيا وصافي، تزج بيا في السجن. حيت في الامس القريب كانت كتصور مساله بسيطه وصافي، وعطاوها الناس وعود بان داك الشيء غادي يتحقق والسيد غادي يمشي للسجن. من بعد سمحوا لي يعطيكم السر، من بعد كيتبين بان صعيب باش تستاهن بالقضاء المغربي. وتحيه كبيره للقضاء، وتحيه كبيره كنشدوا بيدينا بحراره على القضاء المغربي ديالنا. تبين لها في التالي من بعد بان راه صعيب باش تلاعب بالقضاء، واكثر من هذا لقات راسها في ورطه، واكثر من هذا الامور يعني في مراحل متقدمه. قضيه وصلت لواحد المراحل متقدمه، قريب يقولها جمعي شطيطك هادشي كلشي، هادشي اللي عندك ما من فالصو، حيت فعلا داكشي فالصو. ما لا علاقه له بالواقع، الواقع شكل وداكشي اللي كتدعي به هي شكل اخر. يعني مجرد السيده مجرد انتقام، يعني كتنتقم بلا رحمه بلا شفقه. وانا في الاصل ما دايرش شي ذنب فيها اللي غتخليها تنتقم مني. انا في الاصل انا تصرفت عادي. السيده اللي صدر منها كل شيء، صدر منها الطلاق، صدر منها الطرد ديال ولادها، صدر منها الطرد ديالي، هي اللي كانت السبب في الزواج الثاني ديالي. يعني لو كان ما طلقتش انا ما غاديش نتزوج، يعني هي السبب في هاد الامور هادو كاملين، هي السبب.
ومع ذلك السيده في خطر، راها في خطر، وحنا مالنا، وتموت كاع تموت، الله يعاون. شمن علاقه لينا حنا، شمن علاقه ليا انا بديك السيده اللي كانت في خطر؟ يا غير ما وصلتش للاهداف ديالها، ما حققت والو، ما صورت والو، حقا نقول راني في خطر. ايوا الا كانت هي في خطر، انا اللي كنت في خطر قبل منها هي. واش اللي غادي ب 30 عام ديال السجن ماشي في خطر؟ كاين شي خطر اكثر من هذا؟ اللي غادي ب 20 عام او 30 عام للسجن ظلما ماشي في خطر؟ غير خليوني بغيت، خليوني نظلم كيف ما بغيت، خليوني نطغى كيف ما بغيت، خليوني نكذب كيف ما بغيت، خليوني نلفق التهم كيف ما بغيت، ولا راني في خطر. والسلطات اللي شي حاجه في هذه البلاد شوفوا معايا، عاونوني، وقفوا معايا، وتناشد السلطات وتناشد جلاله الملك. انا غادي نجي في هذا اللايف هذا باش غادي نقول لها كلمه واحده. بعدا اول حاجه داكشي راه غير كذوب، السيده راه ما كاين لا خطر ولا سبيطار لا والو. وخير دليل على كلامي باش تعرفوا كلامي صحيح، علاش ما صوروش في السبيطار؟ ياك هما موالفين كيصوروا في السبيطار، علاش صوروا ادم ولدي في السبيطار وهي ما صوروهاش؟ شنو السبب؟ تمثيل، كذوب في كذوب في كذوب، ما كاين حتى شي حاجه. وحتى الا مشات للسبيطار راه اي واحد ممكن يمشي يدوز يقول للطبيب انا كنحس بشي حاجه ماشي هي هذيك، انا كنحس براسي ماشي هو هذاك. غير لاعبين التمثيل على الطبيب، يجي الطبيب يخلصوا الفيزيتا ديالهم، ماشي مشكل. بطبيعه الحال غادي يقلبها الطبيب، بطبيعه الحال غتنعس في البياض، بطبيعه الحال غادي يعني عادي، وغيصوروها في الطبيب يعني وراكم عارفين الغرفه ديال الطبيب كيفاش دايره، يعني ها هي فعلا هي في السبيطار. ولكن الانعاش علاش ما صوروهاش في الانعاش؟ شنو السبب؟ شنو المشكل؟ علاش ادم ولدي صوروه في الطبيب فعلا مشى دار العمليه؟ واخا هي ديك العمليه كانت واحد العمليه بسيطه وهما كبروها شويه ونفخوها مزيان. علاش؟ باش الناس تنزل عليا انا ما مشيتش عند ولدي. هذا هو الهدف. ولكن دابا من الام كتدعي بانها هي في السبيطار وفي الانعاش، ما صوروهاش. وهما خصهم غير ما يصوروا، هما حاشاكم ترن ديالهم ما يكرهوش يصوروها ويحطوها في اليوتيوب. ترن ها هي درناها، والسيده في الانعاش وما تصورش. واذا خصو هنا يكون كيفكر. اذا على هذا الحساب ما كاين حتى شي حاجه، واخا ونفرضوا كاع هاد السيده هذه مريضه منهاره والى اخره. من بعد حنا مالنا، حنا مالنا؟ علاش فاش كانت الامور في يديك كلها كنا حنا كاملين تحت امرك، كنا كاملين رهن اشارتك، كنا كاملين خاتم في صبعك، ما احتفظتيش علينا؟ اش غنديروا لك دابا؟ تا دمرتينا ودمرتي راسك ورزيتي راسك وخرجتي على راسك، عاد دابا الخطر الام، انا في خطر، انا في كذا. ومن طبيعه الحال عرفتيني غادي نرجع اللي كيسمي راسو جمعاوي، راه خرج قال لك اسيدي هو ومو وتريكتو وطاسيلتو وباه وكلشي كيتضامن مع الاخت سعاد. انا كنقول لكم من بعد ضامن مع من ما بغيتي، شغلك هذاك، شغلك هذاك، ضامن مع من ما بغيتي. ولكن اللي ما عندكش الحق وهو انك تصدر احكام. السيد دابا ولا كيصدر احكام. حنا قضيتنا معروضه على انظار المحكمه في يد القضاء المغربي، ماشي عاد اليوم وماشي عاد البارح. دابا هادي دخلنا في الشهر السابع، دخلنا في الشهر السابع، 7 شهور وقضيتنا معروضه على الانظار المحكمه. كيبثوا فيها ناس قضاة، ناس مسؤولين، ناس حكوميين في مؤسسه نتاع الدوله. هاد الناس هادو وهاد الهيئه القضائيه كامله مازال ما صدرت حتى شي حكم، مازال كتبحث، مازال كتفحص الامر. وتجي انت اللي ما عندك حتى شي مستوى
ما عندك حتى شي صفة قانونية، ما عندك حتى شي قيمة في المجتمع، ما انت موظف الدولة، ما انت عندك شي شواهد عليا، ما انت محامي كبير